السلام عليكم لا كوميونيتي، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. سو مرحبا بكم في سلسله شروحات كونسيرنون لو موديول ديال لو كونترول دو جيستيون. دونك اول حاجه غادي نعرفوا شنو هو لو كونترول دو جيستيون، مي قبل ما نعرفوه خصنا نشوفوا لي زوبجيكتيف ديال هاد لو موديول او الاهداف ديال هاد الماده اللي غادي نقراوها. دونك اول حاجه اللي هي غوتونير اون ديفينيسيون سامبل دو كونترول دو جيستيون، غنتعرفوا على لا ديفينيسيون ولا شنو كنقصدوا بكونترول دو جيستيون. غادي نتعرفوا اوستي ولا غادي نحاولوا اننا نفهموا لو شون داكسيون، يعني الحق اللي كنطبقوا فيه هاد لو كونترول دو جيستيون اولا لو كونترولور دو جيستيون. كونترولور دو جيستيون ولا لو كونترول دو جيستيون، كونترولور دو جيستيون سي سيلوي كي اكزيكوت لا تاش ديال لو كونترول دو جيستيون. فوالا peut-être حاجه اللي هي ديستينغي لا فونكسيون دو كونترول دو ميتيي اي كونترولور دو جيستيون، يعني غنعرفوا لي تاش ديال كل واحد فيهم، شنو هي المهام ديال كل واحد فيهم، يعني بالنسبه كوسوا بالنسبه لو كونترولور دو ميتيي اي بالنسبه لو كونترولور دو جيستيون. رابع حاجه واخيرا هي savoir positionner la fonction contrôle de gestion par rapport aux différentes fonctions de l'entreprise، يعني نخليوها تكون positionner ou dit que la fonction يعني الوظيفه ديال كونترولور دو جيستيون par rapport aux autres fonctions de l'entreprise، بحال مثلا la fonction مثلا ديال la gestion des ressources humaines ainsi de suite. يعني شكون لا انتربريز عندها بزاف ديال لي فونكسيون، عندها بزاف ديال الوظائف، عندها كل واحد كيتكلف ليا بواحد المهام، مثلا واحد كيتكلف ليا بلا gestion des ressources humaines، واحد كيتكلف ليا بالكونترول دو جيستيون ainsi de suite. Alors la notion premièrement du contrôle, اولا غنتعرفوا على la signification du contrôle. Donc غنتعرفوا على المفهوم ديال الكونترول. كونترولي peut signifier en premier lieu vérifier, يعني غير خصني نتحقق نشوف داكشي واش هو هذاك. Le contrôle de gestion il assure dans son sens une mission de vérification, يعني كتفيريفيي واحد الحاجه، يعني عندك واحد المهام انك تفيريفيي ولا كي شنو غاتفيريفيي de la conformité des actions et des comportements à un référentiel de règles، يعني على حسب واحد الريفيرونسييل دي ريغل، حنا تيكونوا عندنا دي ريغل ا ريسبكتي، ولكن دونك ضروري اي فاز درتها غادي خصني ندير لو كونترول. مثلا بغيت ندير واحد لو بروجي par exemple، بغيت ندير واحد لو بروجي، فهاد لو بروجي كيدوز ليا من بزاف ديال المراحل، وكل مرحله غادي خصني ندير فيها بطبيعه الحال لو كونترول، يعني لو كونترول اي لي نيسيسير في كل ايطاب ديال لا كرياسيون ديال داك لو بروجي انسي دو سويت. دونك اي دي كومبورتمون ان ريفيرس ان ريفيرونسييل دو ريغل، على حسب واحد لو دوكيومون اللي تيكونوا فيه واحد لي ريغل ا ريسبكتي، يعني واحد القوانين والقواعد اللي خصهم يتحترموا ا دي زوبجيكتيف او دو ستاند دي ستاندار بيجيتير، على حسب لو بوجي ديالي بطبيعة الحال، على حسب دوك لي ستاندار بوجيتير اللي هما تنكون حطيتهم ا لافونس، يعني الميزانية ديالي اللي تقامت عليا فداك لو بروجي باغ اكزومبل. فبيان سور انا ما خصنيش نخرج على الميزانية، مثلا الا بغيت نكري واحد لو بروجي دونك انا كندير لو بروسيسوس دو كونترول، عندي مثلا 3 ايام فاش غنسالي مثلا هاد لا فاز الاولى ديال ليتود دو فيزابيليتي، صافي راه غادي خصني نسالي داك ليتود دو فيزابيليتي وندوز لاكسيون، يعني الناس اللي غيتكلفوا لي بالدراسة ديال داك لو بروجي انسي دو سويت راه كلفت لهم عطيت لهم 3 ايام وغادي تخلصوا مثلا عليه 800 درهم مثلا انسي دو سويت، ما تنقولش 800 درهم مي بون 8000 درهم باغ اكزومبل هذاك لو بروجي وهذا، ومن بعد غادي ندوزو ليتاب سويفونت. ولكن ديك 8000 درهم الا فاتو دوك النهاريات عيني خصني نفكر في بودجي جديد، يعني هادشي اش كنديرو لا فاز دو كونترول. مثلا الا فاتو الوقت المحدد اليوم عطاتهم مثلا ديك 3 ايام، فبيان سور انا هنا هادشي راه غادي امباكتي ليا داك لو بروجي ديالي وهنا خصني نحط ميزانيه جديده. دونك فوالا deuxièmement ce que double contrôle c'est maîtriser le contrôle de gestion permet alors d'assurer la maîtrise des évolutions d'une entreprise qui maîtriser donc التطورات ديال l'entreprise face aux perturbations de l'environnement. يعني كيقدر يكون عندي واحد لي perturbations في l'environnement، كيقدروا يكون عندي واحد لي mutations c'est-à-dire des changements، يقدر يكون عندي ان ايطا اكطويلمون ويقدر يكون عندي ان اوتر ايطا من بعد، ما يكونوش الميم لي ميم بيرتورباسيون، يعني هادشي كيتغير على حساب لونفيرونمون وعلى حساب دوك الحاجات اللي كيجيوني مثلا اللي كيتزامنوا ليا مع الوقيته اللي كيطرا ليا فيها ديك لاكسيون. بحال مثلا في كوفيد وقعوا بزاف ديال لي ميوتاسيون بالنسبه لي زونتربريز، دونك هنايا بيان سور خصني ندير واحد لو كونترول على حساب واحد لا بلانيفيكاسيون، بلانيفي واحد واحد لو بلان داكسيون انسي دو سويت لا باس ديالو، اللي غادي دير واحد لو كونترول، غندير واحد لو كونترول على حساب داكشي اللي حطيتو ديجا ا لافونس. دونك راه هادشي كيترتبط ليا بزاف بلونفيرونمون المحيط ديالي اللي انا كنعيش فيه. دونك سيت ريبريزونطاسيون دو كونترول il renvoie à l'idée du pilotage. Piloter veut dire contrôler، veut dire conduire، اللي هي المراقبه والتسيير.
Donc, mécontrôler peut aussi renvoyer à la notion d'influence. La notion d'influence, c'est parce que tu observes chez Haja. تتأثر في واحد لاكسيون ولا كتأثر في واحد لاكتيفيتي ولا في دوك لي بيرسون كي ترافاي او سان ديك لا سوسيتي انسي دو سويت دونك il s'agit d'influencer ou d'orienter les comportements يعني انك تخلي دوك الناس يتورونتاو ليا فيغ دوك لي كومبورتمون يعني فيغ دوك السلوكات دون لو سونس دو لاكومبليسمون دي بوت اورغانيزاسيونيل يعني الهدف ديال لونتربريز هي انها تأثر ليا في السلوك ديال الفرد هادشي علاش كنسميوها ولا كنديروا لا نوصيون دو كونترول دونك فوالا تعرفنا على لا ميتريز اي لانفلونس دو كونترول اي لا ميتريز فوالا ميتريز لانفلونس اي اول حاجه سي لا فيريفيكاسيون Donc notez bien que le contrôle, il doit jouer à la fois un rôle actif et réactif. Il joue un double rôle en même temps. Donc actif, dans la mesure où des actions de correction sont prises avant même que les conséquences de certaines décisions aient pu se faire sentir. يعني قبل مثلا ما نعرف العواقب ديال دوك القرارات اللي انا اختاريتهم فراه la décision ou la prise de correction ديال دوك les actions كنديرها dès le départ كندير la correction ديال لي زاكسيون عاد ديك الساعه كنشوف العواقب ديالها على دوك لي ديسيزيون اللي انا درت دونك رياكتيف لو لي ريزولطان سون كونو اي ديفينيتيف اي كو لا كوريكسيون نو بي بورتي كو دو نوفيل اوبيراسيون يعني ني فاش انا كنعرف دوك لي ريزولطا فاش كيكونوا ديجا عندي لي ريزولطا معروفين اي سون ديفينيتيف ما عرفناهم اي كو لا كوريكسيون نو بي بورتي كو سور دو نوفيل اوبيراسيون يعني لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي اي نو بي بورتي كو دو نوفيل اوبيراسيون يعني غادي دير ليا غادي تمركز ليا ولا غادي تهدف ليا غير واحد لي نوفيل اوبيراسيون يعني واحد العمليات اللي هما جدادين يعني هنا عندي un rôle qui est actif et un rôle réactif. Donc, ثاني حاجه هي l'évolution du contrôle de gestion. Il est possible de repérer pour le contrôle de gestion trois périodes en trois champs d'action. Première période, il y a كيفاش تطور ليا le contrôle de gestion, la fonction de production est prioritaire. يعني الوظيفه ديال الانتاج هي اللي عندها la priorité, يعني هي اللي عندها الاسبقيه. ثاني حاجه اللي بقى لك le contrôle de gestion, il concerne principalement à cette époque l'activité de production. يعني كتهدف ليا رئيسيا النشاط ديال الانتاج et avec l'accroissement de la taille des unités de production, منين ارتفع ليا الحجم ديال وحدات الانتاج et de leur diversification, يعني تطورت ليا وما بقيناش كنعتمدوا غير على واحد لا سول فيرسيون باغ اكزومبل ولينا ديفيرسيفينا لي شوز يعني ما بقيناش كنعتمدوا على اي حاجه وحده وانما درنا بزاف ديال الحاجات اللي ولينا كنعتمدوا عليهم الي ديفوني نيسيسير دو ديليغي لي طاش ولينا ضروري كل واحد غادي يتكلف ليا بلا طاش بواحد لا طاش وواحد المهام اللي كتعلق ليا بواحد لاكتيفيتي ويكونوا بيان سور عنده دي ريسبونسابيليتي واحد المسؤوليه tout en exerçant واحد لو كونترول سور لي زيكزيكوتون يعني هاد الناس اللي كيتكلفوا ليا بلا ريسبونسابيلتي ولا هاد الناس اللي عندهم واحد المسؤوليه فبيان سور هنايا شنو غيخصهم يديروا ليا يطبقوا ليا واحد المراقبه على الناس اللي كيديروا ليا دوك لي طاش يعني الناس اللي كيتكلفوا ليا بواحد لا طاش ولا فلانيه فبيان سور غيخصهم يديروا لهم لو كونترول يشو يراقب مثلا الجوده ديال داك لو برودوي انسي دو سويت واخيرا هي il faut connaître les coûts dans les structures stables et un contexte certain pour répondre majoritairement à des préoccupations de contrôle opérationnel. Le contrôle de gestion construit des modèles des coûts. يعني شنو كنقصدو شنو كنقدروا نفهموا من خلال هاد لو بيتي اليمون سي كو لو كونترول دو جيستيون اي كونستروي دي موديل دي كو يعني على حساب لي كو اللي كنوليو كنهضروا اون لوجيك دي كو يعني شحال التكلفه شحال تقام علينا انسي دو سويت دونك هنا كنديروا واحد لو كونترول كي اوبيراسيونيل اللي هو لي موديل دو كو دونك لا دوزيام بيريود il faut mesurer يعني نحسب il faut piloter ou bien contrôler, c'est-à-dire diriger toutes les fonctions d'une organisation de grande taille. Il y a une organisation qui a une grande taille, c'est-à-dire la hajm ديالها تيكون كبير avec des acteurs de responsabiliser. C'est-à-dire donc les qui sont associés avec l'entreprise sont des responsables bien sûr pour piloter et contrôler ainsi que mesurer. Donc le contrôle de gestion a mis en place les budgets prévisionnels. Il y a une باش دير واحد لاكتيفيتي ديالك غير خصك تحط مثلا واحد لي بيدجي بريفيزيونيل يعني واحد الميزانيه اللي كتوقعها اي لي ريال اون ميم طون بار فونكسيون بور le pour contrôler les réalisations et mesurer les écarts dans le cadre d'un contrôle budgétaire bien sûr يعني نتايا غادي خصك
تحط ليا واحد لو بودجيتي بريفيزيونيل، يعني واحد الميزانيه اللي انت كتوقعها وداك الشيء اللي كان غيال ديجا لقيتيه مثلا في لاكتيفيتي ديال العام 2021 مع داك الشيء اللي انت كتوقعه في 2021. دونك هنايا غادي خصني نشوف لي كار، واش عندي واحد لي كار كي بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني الفرق بيناتهم وشنو الحاجه اللي غادي تخليني لانني نشوف على حسب دوك لي كريتير ديال لو كونترول دو جيستيون، يعني كيفاش غندير نكونترولي وشنو هما لي تكنيك دو كونترول دو جيستيون. دونك سا سي بالنسبه لا دوزيام بيريود. كونسيرنون لا توازيام بيريود، انسويت افيك لو ديفلوبمون دي برودوي اي دي سيرفيس دون اون كونجونكتور ان كواسانس، لي جيستيونير اون شيرشي دون لو كونترول دو جيستيون اون ايد او ديسيزيون انسي كو دي بيست بور كونترولي لي اكتور دون لا ستركتور. Donc, à travers nos mots, donc les produits ou donc les services en croissance, c'est-à-dire la conjoncture en croissance, nos mots, les gestionnaires, le contrôle de gestion, ils aident pour contrôler les acteurs dans la structure. Il y a des gens qui ont fait le produit, ainsi de suite. Et ils ont mis en place. Donc les organisations, ils doivent piloter l'interaction d'activités diverses dans et hors de leurs frontières avec les objectifs financiers, mais aussi sociaux et environnementaux. Cette complexité conduit le contrôle de gestion à gérer une performance globale en s'appuyant sur des indicateurs quantitatifs et qualitatifs et de créer des outils pour piloter les flux et motiver des acteurs. Donc j'espère à travers cette vidéo ce que nous faisons maya sur le contrôle de gestion, je ne vous ma qui fait que lié le contrôle de gestion et quand vous voulez comment être visuel mobile et là je vais comme la vidéo mais je partage mal ainsi que avec vous que vous voulez faire les choses qui ne font pas vous rare quand j'ai oublié ma tête le و فوالا بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وبقى لي نقول لكم الى تهلاو ليا فراسكم والى الفيديو المقبل.